يا صباح الورد والحب والسعادة، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. نبدي يومنا بالصلاة على محمد وعلى آل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. هنا يا حلوين لا تنسوا والاشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد، واهم شي يا بنات اللايك على مود يرتفع الفيديو، لان عند القناة كلش هابطة بسبب ما انزل عليها فيديوهات. هنا ابلش بيومي، روتين اليومي مال قبل ما اروح للمستشفى. هنا سويت ريوق، تريقت انا وجهالي، وبعدين انا طبعا اسفة على المنظر هذا، بس بعدها السكان مال الشاي. هنا راويتكم الطباخ الكهربائي وراويتكم الطباخ الغاز، راويكم اقول لكم شوفوا قبل وبعد. هنا ظليت اغسل المواعين، ومن اللي بيكم يحب غسل المواعين؟ انا طبعا اول وحدة احب نغسل المواعين، هن وراي غسلتين والما غسلتين هن ورانا. واريد انكم تدعون الطلاب السادس الابتدائي لان راح يبلشون امتحانات، وربي يوفقهم ان شاء الله ويفرحون وينجحون وتخلص السنة وما يضيع تعبهم، لان عندي حسوني وزاري. هنا كملت الطباخ والسنك والطباخ هنا. بعدين يا حبايب روحي رحت للسوق، جبت لي دجاجة وبطيخة وخضرات، لأني عندي مو قلت لكم أروح للمستشفى فلازما أسوي غدا من وقت. وهنا الطماطة عين الشايلة روحها وما قاعدة ألف مرة، كلش غالية. غسلت الدجاجة شقيتها وغسلتها، وبعدين أنا دائما متعودين علي أعرق الدجاجة أول مرة، وبعدين أضيف لها بصل وبهار وكركم، 7 بهارات لو بهارات جدور حسب اللي عندي شنو البهارات، نوم وبصرة لأن رجلين الدجاجة. فأنا عندي جهالي يحبونهن ما أذبهن، أنظفهن وأخليهن. هنا بلشت بالخضرات، لازم غداي قبل 12 قاضي، لأن حتى على مود نروح ونستلم العلاج. هناك ظليت أنظف بالخضرات. طبعا أنا أشكر حبايبي على تعليقاتكم الحلوات، والله ومن أدخل عندكم على اللايفات، الكلامكم الحلو شجعاني خلاني أرد أنزل فيديوهات من جديد، والله لأن أنا صار لي هواية مقطوعة، فكلامكم الحلو ربي يسلم، ربي يسلمون أو لا يحرمني من عندكم، ربي يرزقكم ويوفقكم. طبعا أنا يا بنات والله صار لي كلش هواي ما أطلع للسوق، أخوي الله يوفقه والله يرزقه والله يعطيه العافية، ما مخليني محتازة، فهو متكفل بمصرفي. جهالي هاي من طاح رجلي لهسه، فهو شايلني وشايل جهالي، ربي يرزقه ولكم بالمثيل. بس هنا أنا لازم قلت أروحن على مود هو اللحم ما ياكله، لأن اللي عنده عجز بالكلى فاللحم مو زين عليه ما يقدر ياكل. هنا أول صينية كملتها، صبيت له غدا على مود يتغدى قبلنا على مود هنا، بعدين صبيت الجهالي هم غدا تغدى وكملت، بعدين غسلت مواعيني، وبعدين رحنا للمستشفى. واللي يوصل لهنا لا ينساني بالمتابعة والاشتراك وتفعيل الجرس، وربي يحفظكم.